الحمد لله الذي لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو، فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، لذا قضى ألا نعبد إلا إياه، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل وأن الله هو العلي الكريم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله ومصطفاه من خلقه وخليله، أرسله الحق سبحانه وتعالى بالهدى ودين الحق رحمة للعالمين، فأدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وعلى كل من استنى بسنته واهتدى بهديه واقتفى أثره إلى يوم الدين. واجزه الله عن أمة الإسلام خير ما جزيت نبيا عن أمته ورسولا عن دعوته ورسالته، إنك ولي ذلك والقادر عليه. أما بعد، فمن يطع الله ورسوله فقد سعد ورصاد، ومن يعص الله ورسوله فقد خسر وخاب. نسأل الله جل وعلا أن يعفو عنا إنه كان عفوا حليما. أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله سبحانه وتعالى أقسم بالوقت، له قيمة عند المسلم، والله سبحانه وتعالى وضع لنا مدرسة لاحترام الوقت ولإعطاء الوقت قيمة، إذ بذلك الوقت تتم طاعة الله جل وعلا الذي ما خلقنا إلا لنعبده، ولنعبد الله في هذه الأوقات. لماذا هذا السؤال؟ لماذا هذا التأكيد على الوقت الذي جاء يأتي في الصلوات، يأتي في الصيام، يأتي في أيام الحج، يأتي في كل مناسبة ضبط الوقت، وأقسم الله به في كذا آيات. لأننا ابتلينا بضياع الوقت في أشياء قد تكون في عمقها مباحة مندوبة، وتصبح بالتالي بما يشوبها حراما حراما حرام، ويكون المسلم بها آثما. ابتدأت منذ البارحة ما يسمى ببطولة العالم في كرة القدم. موضوع صعب، لابد للمسلم الحذق الذي يعطي للوقت قيمته أن يتساءل: أهي حرام؟ أهي واجب؟ أهي مندوبة مباحة؟ أهي من الأمور المكروهة؟ حتى يتم لهذا المسلم وخلال شهر رمضان، لأنها ابتدأت بالأمس وستنتهي في غضون رمضان بالنهائيات يوم 13 يوليوز على الساعة 21 ليلا. لابد للمسلم أن يدرك هذا. فخطبة اليوم تعالج بشكل سريع رؤية الشارع أو رؤية العلماء والفقهاء إلى هذه التظاهرات الرياضية. هل هي مفيدة؟ هل هي مسموح بها في إطار الشرع؟ هل هي تدخل في إطار
مقاصد شرعنا المعروفة أم هي شيء آخر؟ الله سبحانه وتعالى يقولنا في الكتاب ديالو الجليل: إنما الحياة الدنيا لعب ولهو وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد، كما يقول جل وعلا في سورة آل عمران: زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث، ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. الإنسان بالطبيعة ديالو ميال لأمور كثيرة في الدنيا بطبيعته أو بتطبعه، حتى نضع الأمور في أماكنها، إما بطبيعته أو بتطبعه ميال إلى هذه الشهوات التي منها ما أحله الله ورخص به الشارع، ومنها ما هو حرام قطعا، ومنها ما هو مباح، ومنها ما هو واجب، ومنها ما هو مكروه. فإذا هذه الرياضة في الدين الإسلامي واش واجبة حرام وحلال؟ الرياضة من الأمور التي جاء بها رسول الله صلى الله عليه وسلم. صارع رسول الله صلى الله عليه وسلم، صارع أحد الكفار الذي كان يشهد له بالقوة، وكانت تقام في مكة في سوق عكاظ في كل سنة المصارعة بين أقوياء الناس، لا للغلبة، لا، لإعداد الجسم، لإعداد الرجال لخوض الغمار لخدمة أمة الإسلام. كما أن هناك كان الصحابة يتسابقون على الخيل، وكذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم، وكانت هناك الرماية، وهناك القول المشهور: علموا أبناءكم السباحة والرماية وركوب الخيل. لم يكن ذلك إطلاقا للإفساد، بل كان عبادة من أسمى العبادات. فالرياضة لتقوية الجسم شيء ضروري، الرياضة لتقوية الجسم شيء له من الفوائد ما تعود على الأمة قاطبة بالخير. فالمؤمن القوي بجسمه، بعلمه، بماله، بحضوره، بعقله، بإنصافه، بدينه خير من المؤمن الضعيف. الرسول كان صلى الله عليه وسلم ينصح الناس بالسير سرعة الجري، كان يقول ذلك في حديث صحيح. كان يشجع وتسابق صلى الله عليه وسلم لمرتين، كما هو في علمكم مع زوجته عائشة رضي الله عنها فسبقته، وكذلك مرة أخرى هو سبق في السباق. كذلك كانت له ناقة لا تغلب في السباق فغلبت ذات يوم، وهناك قصة طويلة لهذه الناقة، ناقة رسول الله صلى الله عليه وسلم، بمعنى أن كان إعداد الشباب للقوة، إعداد الشباب لخدمة دين الله. فالرياضة لا يمكن لأحد منا أن يقول، بل هي من الأمور المطلوبة خصوصا في هذا الزمان للشيوخ وكل إنسان، إما المشي وإما الجري وإما كل شيء يفيد الصحة والعافية. لكن مشاهدة هذه الكرة مباشرة أو على التلفاز، ما حكم الشارع فيها؟ أهي حرام؟ أهي حلال؟ أهي واجبة؟ أهي مكروهة؟ أم هي مباحة؟ تلك أحكام شرعية التي تنبثق من مقاصد شرع الإسلام بإجماع العلماء. باش نتهناو من هذه القضية ما يبقاش يدخل عنا فيها الفتنة أو في الدار توقع فيها. كل العلماء من أهل السنة والجماعة وغيرهم يقرون بأنها مباحة، كالأكل والشرب، كالأكل والشرب واللباس والسفر أمور مباحة. أنت لا تجزى على كتاكل أو تشرب، اللهم إلا كليتي الحرام أو تسبتي في شيء آخر، ولكن أكلك وشربك ولباسك وتحركك هذه أمور مباحة، الشرع سمح بها. العلماء قاطبة يقولون أنها مباحة، ولكن
هذه الحويجات اللي نكونوا يعني حاطين فيها، ماشي ملي نشوف المباراة ونكون أنا جالس والوقت ديال الصلاة ديالي لا غادي يمشي لي أصبحت حراما. إذا شابه شيء من معصية رب العباد فهي حرام شرعا. المدن تيودن وانت تتعين بيتي تماركا، المدن تيتودن وانت جالس تشوف وتدخل بالله حتى كيفوتك الوقت، وخصوص صلاة العصر، لأن كاين بعض المباريات غادي يكونوا في 6 à 18 وثم في رمضان عندنا كل عبادة يوم كل عبادة، فكيف ستقضي يومك؟ أخي المسلم، أختي المسلمة، رد بالك، إذا شاب ذلك تلك الرؤيا شيء يمنعك من الذكر ومن عبادة الله ومن أداء مناسك الله فابتعد وابتعدي، جزاك الله خيرا، فقد تسقطين في الحرام. ناس كيربحوا الملايير، ناس كيربحوا الملايير وتيتحركوا عندهم امور كثيره، وانت جالس تضيعوا بلايين الحسنات وتاخذ بلايين السيئات. المؤذن ينادي الله اكبر في المسجد وانت لاهٍ عن ذلك. هنا يقول علماؤنا حرام وحرام وحرام. اما اذا كنت في ساعه فراغ لم يتبعك اي شيء كما يقول علماؤنا وتاخذ لنفسك قسطا من المتعه ما دام ليس هناك في هذه الرؤيا ما كشف للعورات او هتك للاعراض او شيء يمس الشرع الاسلامي فذاك مباح. هذا قول سادتنا العلماء. فلم يحرم احد اطلاقا هذا الرؤيا او الممارسه الرياضيه اطلاقا، ولكن وهذا في كل عمل، في كل شيء غادي يلهيك عن ذكر الله والعبادة فهو مفروغ منه حرام. فاحنا مع الاسف الشديد ما كنذكروش هذا التاريخ اشنو وقع في هيزل من قتل للارواح في مباريات، ما كنذكروش شنو وقع ما بين جوج بلاد مسلمه مصر والجزائر فيما وقع بينهم من حرب ومن كلام ومن سب، ما تنشوفوش شنو وقع في بلاد بين ما يسمى بالفروق الوطنيه من سب ولدع واختلاط الى ما هناك من اختلاط في الملاعب ما بين ذكور واناث، الى ما هناك من قول فاحش لا يقبله الشرع ولا تقبله المله. ايها الاخ المسلم الكبار الدين ديال في رمضان، فنحن على أهبة من رمضان. إذا كنت تشوف ما تطيح في المحظور ما كاين إشكال، الأمر مباح حسب قول العلماء. أما إذا كنت وقت تشوف باش تضيع صلاة المغرب في الجامع وصلاة العصر في الجامع اللي وصي عليها الرسول واللي هي إثم كبير إذا خليتيها، هي كما جاء في عموم قول العلماء هي الصلاة الوسطى الذي أمرنا الله بها، وأنت جالس كتشوف الأمور التي قد تسيء إلى الحياة ما بين الناس. قد تكون في الأسرة ديالك جالس وتشوف شاب تياخذوه لك المصورين من الجمهور فاحش لا معنى له. فحذار حذار أخي في الله أختي المسلمة، عندك تطيح في هذا المأزق وأنت في شهر رمضان. رد بالك، فهمني يأذن المؤذن خصك نور، وإلا كنتي في رمضان راه عندك ديال الصدقات وعندك ديال الذكر وعندك قراءة القرآن. بالله عليك شهر قراءة القرآن غادي تخلي كتاب الله عز وجل وتشوف ما لا يفيدك، ما يضيعك بتاتا. فأيتها الأخت المسلمة وليداتك الله يرضي عليك امسحوهم وردوهم وكلموا خصوص في هذا الشهر المبارك، فيه خصوص في هذا الشهر المبارك. فإذا الملخص أن العلماء ديالنا سادتنا العلماء لم يفتوا بحرمته ما دام لا يسيء ولا يعطل شرع الله، وغالبا ما يعطله هو شرع الله، غالبا ما يخلق الفتنة بين الناس، وقد جعل فيه جعل والجعل حرام. وهناك من يعظم اللاعبين غير مسلمين وهذا شيء لا يقبله الشرع إطلاقا. هناك من يعظم فلان وهناك من يعظم هذه الفرقة، فتعظيم غير المسلم شيء منهي عنه شرعا. أيها الأخ المسلم، أنت الآن في مأزق بين شهوتك وبين دينك، وهذا حالنا جميعا.
فإما عابد لله رائع لله في عبادة الله في هذا الشهر المبارك، وإلا فأنت أمام التلفاز يوميا معطلا لشعائر الله، وعند ربكم تختصمون. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا، ربنا لا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، اعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد مولاي بعد الرضا، ولك الحمد مولاي بعد الرضا، ولك الحمد مولاي بعد الرضا، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، عدد خلقك ورضا نفسك وزنة عرشك ومداد كلماتك. مولانا خالقنا ورازقنا، يا ربنا يا من بيدك نواصينا، نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك ألا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته. اللهم إن ذنوبنا قد كثرت وعيوبنا قد انتشرت، اللهم إن ذنوبنا قد كثرت وعيوبنا قد انتشرت، أنت ربي بخيرك إلينا نازل، ونحن بذنوبنا ومعاصينا إليك نصعد، ولا تسعنا إلا رحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اغفر ذنوبنا جميعها ما نعلمه وما أنت به أعلم، اللهم اغفر ذنوبنا يا أرحم الراحمين فلا يغفرها إلا أنت. اللهم لا تعاملنا بعدلك وعاملنا بعفوك، اللهم لا تعاملنا يا أرحم الراحمين بما نحن أهل له، وعاملنا بما أنت ربي أهل له. اللهم اغفر ذنوبنا واغفر يا أرحم الراحمين عنا سيئاتنا واستبدلها حسنات، وبلغنا رمضان واجعلنا خلاله من الصائمين من العابدين من المحتسبين من المنفقين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم طهر أبناءنا من كل الذنوب والمعاصي، اللهم أعنهم في امتحاناتهم، من كان يريد الطب اللهم وفقه في ذلك، ومن كان يريد الهندسة اللهم وفقه في ذلك، ومن كان يريد الكيمياء والفيزياء والرياضيات وأي علم من علوم الدنيا ويكسبها في سبيل الله اللهم وفقه. اللهم اجعل العسير عنده يسيرا، اللهم افتح أبواب الخير كلها، اللهم هدد أخلاق شبابنا، اللهم انصرهم على أنفسهم وأهوالهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم قو بهم الإسلام، اللهم ارفع بهم راية الإسلام، اللهم احفظهم في أوليائهم واحفظهم في أمهاتهم واحفظهم في دينهم، واجعلهم يا أرحم الراحمين يا رب العالمين قدوة حسنة لشباب الأمة. اللهم يا رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام، يا من تسمعنا، يا من ترانا، يا من تشاهدنا، يا من تعلم السر وأخفى، اللهم إنا نسألك يا رب العباد في هذه الساعة أن تجعلها ساعة إجابة. اللهم فك سراح المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، اللهم فك سراح المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها، اللهم فك سراحه وأطلق رباطه وأصلح أحواله وكن لهم ولا تكن عليهم. اللهم انصر المسلمين في كل مكان، اللهم ارفع راية الإسلام في كل مكان، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم وحد صفوفنا، اللهم اجزي جيشتنا عن كل خير، اللهم احفظهم في دينهم وعقيدتهم وأخلاقهم، واجعلهن يا رب العالمين أمهات مربيات قانتات سائحات عابدات، وأعنهم يا رب العالمين على طاعة أزواجهم وكن لهم ولا تكن عليهم. اللهم احفظ الأمة الإسلامية بما حفظت به الذكر الحكيم وكن لها ولا تكن عليها يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. إخوة الإيمان، إن في بيننا من بيتنا في هذا المسجد الكريم مشروعا قيما أريد أن أقول للقاصي والداني ولكل مسلم يريد أن يبقى عمله دائما: لا تبخلوا على بناء مسجدكم، إنه ليس مسجد فلان ولا علان، إنه بيت الله، إنه بيت الله، فهلم إلى هذا الجهاد بالمال في سبيل بناء هذه العتبة. والله إنني أستغرب، نسمع أننا سنبني بيتا من بيوت الله بملايين، ولا يمكن ولنا الاستطاعة بأن نقدم أموالا كثيرة، هذه الأموال هو الرصيد الذي ستجده عند الله. فهلم إلى هذه الوليمة، هلم إلى هذه الوليمة الربانية، إنك لا تدفعها لمسؤول المسجد، إنك لا تدفعها لأي مخلوق، إنك تدفعها لله وهو غني عنك.
غني عنه. فاذهبوا وانظروا، انظروا ماذا شهدتم أنتم ب5 سنوات و10 سنوات، ومن أنفق فيه أنفق الله عليه. والله سيخلفه لك، كن على يقين، سيخلفه لك في ذريتك، في صحتك، في زوجتك. فأنفقوا ولا تبخلوا، فالله الغني وأنتم الفقراء. الله الغني وأنتم الفقراء. الله يدعوكم إلى الإنفاق، الله يدعوكم إلى الانفاق. فمنا من يبخل والعياذ بالله، ومنا من ينفق. اللهم اجعلنا من المنفقين. اللهم كل من أنفق قليلا أو كثيرا وفق استطاعته، اللهم أيده في حياته، اللهم اجعله حجابا له من النار، اللهم احفظه به من النار، واحفظ ذريته وزوجته وأسبابه، واجعله يا أرحم الراحمين، واجعلنا وإياه نموت يا أرحم الراحمين على أحسن حالة في وقت ترضاه لنا، إنك ولي ذلك ومولاه. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ويغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، ويرحم الله عبدا قال آمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم.